في بداية التسعينيات كنت أراسل جريدة الاتحاد الشراكي من باريس. كنت آنذاك أدرس في جامعة السوربون، ومن خلال دراستي كنت أراسل جريدة الاتحاد بمقالات تهم خاصة الحقل الإبداعي، خاصة منه السينمائي والأدبي والمسرحي إلى غير ذلك. كنت أصدرت أول كتاب الضحك والآخر صورة العربي في الفكاهة الفرنسية، صدر آنذاك في أواسط التسعينيات عن دار أفريقيا النشر، وطبع منه الطبعة الثانية. وأصدرت بعد ذلك كتاب أسماء مغربية عن سلسلة شراء حوار مع كتاب وأدباء مثقفين، عبد الله العويل، طارق مجلون، دريس الشرايبي إلى غير ذلك. ثم ألفت كتاب آخر تحت عنوان محطات باريسية، يعني حياتي اليومية في باريس بشغبها بجماليتها بقبحها إلى غير ذلك. وألفت كتب أخرى سوكو بونس لي سينياست بالفرنسية حول السينمائيين المغاربة، وكتاب حول كيف يرى الأدباء المغاربة السينما المغربية، كتاب حول الراحل محمد القسطاوي بعد وفاته، يعني كشهادة في حق هذا الرجل. ومؤخرا صدر لي في هذه الأيام الأخيرة صدر لي كتاب بين الصحافة والسينما شريط ذكريات. كما سبق أن قلت كنت مراسل لجريدة الاتحاد الشراكي خاصة في المجال السينمائي، وكنت أقوم بتغطية المهرجان السينما العربية الذي كان يحتضنه مع العالم العربي بباريس آنذاك. ومن خلال تلك التغطية التي قمت بها آنذاك اهتممت أصلا بالسينما المغربية ومدى مشاركتها ومدى فعاليتها داخل السينما العربية عموما. منذ ذلك الآن يعني تعرف علي الناس المسؤولين عن القطاع السينمائي بالمغرب، ومنذ 1995 المهرجان الرابع الوطني للسينما بمدينة طنجة حضرت للدورة الرابعة كضيف كصحفي كإعلامي. منذ ذلك الآن من 1995 إلى 2015 يعني 20 سنة. حين عدت إلى المغرب في بداية 2000 يعني حضرت تقريبا جل المهرجانات التي تنعقد في المغرب، من العيون إلى طنجة إلى مارتي إلى مراكش إلى غير ذلك إلى قنيطرة. جميع المهرجانات تقريبا حضرتها كفائل أولا، يعني كإنسان سيقوم بندوة أو محاضرة، أو عضو بلجنة من لجان التحكيم. وكنت أيضا عضو في لجنة الدعم السينمائي بين 2009 و 2011، وحضرت لجميع التكريمات تقريبا للمغاربة في مراكش وفي طنجة وفي مدن أخرى. ومؤخرا قلت لماذا تذهب هذه الذكريات هكذا؟ لماذا لا أوثق إن صح هذا التعبير هذه الفترة ل20 سنة؟ 20 سنة خصها توثق في كتاب، تجربة ديالي أنا كصحفي كإعلامي كناقد سينمائي مع المجال ديال الفن السابع بصفة عامة. إذن حاولت أن أعمل بالذاكرة من أجل التذكر. أكيد لأن في الكتاب لم أقل كل شيء، ولكنني أعتقد أنني سلطت الأضواء على أهم المراحل التي مررت بها كحاضر في المهرجانات التي تقام في المغرب، المهرجانات الدولية المتوسطية والوطنية. كنت عضو لجنة التحكيم يعني في المهرجان الوطني بطنجة، مهرجان السينما الإفريقية بخريبكا، كنت رئيس لجنة التحكيم في مهرجانات مثلا النقل ببني ملال، رئيس لجنة التحكيم في ايتملول، يعني جميع المدن تقريبا التي يقام فيها مهرجان كنت فيها حاضرا. وكتبت هذا توثيقا. هذا العالم السينمائي هو عالم يعني فيه نحن كأسرة كعائلة كبرى، نكون أصدقاء مع مخرجين، مع سينمائيين، مع نقاد، مع منتجين، مع ممثلين إلى غير ذلك. هذا العالم كعائلة، وككل عائلة فيه الصراع، فيه أحيانا الخصام، فيه العتاب بعد الخصام، فيه النقاش الجاد، فيه المحبة، فيه الكراهية، فيه الصدق، فيه الكذب، فيه جميع المسائل التي تكون في البشرية.
يعني كما قلت في الكتاب في اخر المطاف كنقول بان حنا قلال واش فينا ما يتقسم. اضيف الى هذا تطرقت في الكتاب ايضا على موضوع الكواليس التي يعني الاخبار التي لم تكن رسميه. ماذا يقع بعد نهايه الفيلم، بعد نهايه الندوه، في لقاءات حميميه بين الاصدقاء؟ كيف ان تكون لجنه عضو في لجنه التحكيم وكل من لم يحصل على جائزه يكن لك، لا اقول حقدا او كراهيه ولكن غضبا، يعني يحملك مسؤوليه انك لم يحصل هو على جائزة. وكل إنسان قدم فيلما يعتقد بأنه فيلمه هو الأفضل، كل ممثل قام بدور يعتقد بأنه دوره هو الأفضل، وممثل نفس الشيء، كل موزع أفلام يعتقد بأنه هو أفضل إنسان في مجال التوزيع. هنا كنخلقوا واحد الخصومات المجانية التي نحن في غنى عنها. إذا ملي كتكون عندك المسؤوليه، كتكون عندك مثلا محاضره او ندوه حول موضوع ما، حول الصحراء في السينما المغربيه، او العنصر النسوي في السينما المغربيه الى غير ذلك، اذا ما طرقتيش لفيلم معين المخرج كيتقلق عليك، كيقول علاش انا ما تكلمش على الفيلم ديالي. اذا كتخلق واحد الحزازات، واحد المسائل اللي كتكون بصدق في جميع، كما سبق قلت، في جميع العائلات. اذا كنعتقد بانه هذا الكتاب كتاب توثيقي، وفي الآن نفسه يعني كيعبر على الناس اللي كيحبوا هذا المجال السينمائي. كاينين الناس اللي يعني مهنيين وحرفيين، كاينين، وكاينين ايضا طفيليين. كاينين طفيليين، الناس اللي ادعوا بانهم داخلين في هذا الميدان ونزلوا من السقف وفرضوا أنفسهم بالصداع والصراخ، منهم مخرجين، منهم ممثلين، منهم صحفيين مهتمين بين قوسين بالشأن السينمائي، منهم نقاد إلى غير ذلك، كجميع المجالات. ولكن هناك يعني كاينين الناس اللي خدامين في التمثيل، وكاينين الممثلين، كاينين الناس اللي خدامين في الإخراج، وكاينين الناس مخرجين. بصفة عامة كاينين فنانين وكاين الناس اللي خدامين في الفن. هذا الشيء كله طرق ليه، يعني اعتقد ان طرق ليه بجرأة، ولكن ماشي يعني بالجرأة ماشي هي العدوانية او انك تصفي حسابات مع هذا او ذاك. بالجرأة ماشي هي الوقاحة. انا في الكتاب لست وقحا، ولكن اعتقد بانني قلت الحقائق التي عشتها ولم اقل الحقائق باكملها. هناك أشياء لا يمكن أن تقال، وهناك أشياء لا بد أن تقال، وهناك أيضا المسائل التي نأخذها بعين الاعتبار ليكون هذا الكتاب يعني نموذجا للأجيال المقبلة. كيف عشنا بفترة معينة، عشنا عالم السينمائي بمهرجاناته إلى غير ذلك. إذا أعتقد بأن هذا الكتاب هو رسالة الأجيال المقبلة اللي باش تعرف بأن هذه السنوات من 1995 حتى 2015 كانت هناك مهرجانات، كانت هناك حياة، كانت هناك سينما، كان هناك حب، كانت هناك كراهية، كان خصام، كان نفاق إلى غير ذلك، باش الأجيال المقبلة كنعتقد بأن تتفادى بعض المسائل، بعض الأخطاء اللي حنا ارتكبناها وما خصناش، ما كانش علينا نرتكبوها. إذا الأجيال المقبلة، الجيل المقبل ماشي باش ما يرتكبش الأخطاء المجانية اللي ارتكبناها حنا.